السلام عليكم لهم فيديونا كاب معرفون فرتس مرس مع زلو زينا معرفان فرتس مرا بسنكز وسخ بررات وتصبق كنات كم زركب تغليصو اهغراو معرفان فرتس مرا خب قرب اوان جميرو صبو زخونه منقسقاس بررات يكايد كم زله تغليصو كمون بزلم علته كاب مغله زحزن زينا انداس سمعيو لو معلت ون ساعات حمش كبابي درون دبديبا الله اب عد شم دحن زباله كبابنا اب ازيوم قالوتن حدش نوانون حبريتات تلو بحدا خوينا نري ماكسام وداتا فيديو زحبيركم نصنحو سنايم كتتال اشوف تدخلتي بتقدم زعبانا نجمر كلنا مالتي ابز محرم ميديا كم نفطو بنغوس تشاكا تيك توك نفط ابز محرم ميديا بغلطات نفطينا بذا ساعات كامل سلو كنتات حدا فيديوات نوت يم دركب زلو اسكي ذا فيديو زي بتعمي مزناقيت فيديو اسكي بانجمرا بريزيدنت إزايس إذا مو سمع يدقيمك لذي عاقروا إيه أفريقيا راسو إثيوبيا يبال نبرة أدمسي أفريقيا بملتاف إثيوبيا تبهل نيراك يدولنا ذلك هاي يهند وكيانوس إثيوبيان أوشن ويم إثيوبيا وكيانوس يبالا كوي ده وكيانوس هندونا إثيوبيا نيرل كالبغان هاي باسفيك وكيانوس وي سلاماوي وكيانوس منلو የኢትዮጵያ ውቅያኖስ ይባል ነበር በጥንት ካርታዎች ላይ ማለት ነው ስለዚህ አገሩ ይሄ አፍሪካ ራሱ ኢትዮጵያ ይባል ነበር አካ ፓሲፊክ ጭራሽ ፓሲፊኩን ኢትዮጵያ ይልካ أبروق عد خيرك تتزاربك يلن روق عد زبال كمان يلن روق عد وين حساو مهان كافليت وكاس لزخونه روق عد مخادونا يدري كان سمعني با نحن هنا طياز مثلا نمبر قولوا لاز بيام زوم قربيتنا ظهور العمتات كيف لتك يا مسانيا كمالد انت يتقورنا يوم باي حيش لو بوتاتنا مو ميتهم سلزخون بهيوتهم فتحت قبلهم نفس محر قبلهم قالك حتىك نسب سب زبلو انت يركتب سب ملو سب تقبرو اب امنتو اب مرقسيو اب كبرتو كنبر كل تراي وشم تاريخ اتريفكا ترف شحان تبلع عند حركه لما مسغيد كونكا كل صراحه كا دمسيسكا مالو كل صراحه كا دمسيسكا تراي دي كونه جن تحت بايتا سلازاتها فتحت نفس محر تراي دي ናይ ጽምዶ ስራሕ ደሞ ሃዚ እናተጀመረ ኦሬዲ ሃዚ መሪጾም ሓላፊ መሪጾም ምክትል ቀመንበር መሪጾም ጸሓፊ መሪጾም ወታደራዊ መራሒ ኩሉ ወዲኦም እዮም ሃዚ ትጽበይ ዘላ ናይ ጽምዶ ወታ ውግእያ ናይ ጋራ ውግእ ብሓደ ኮይኖም ዝዕወትሉ ውግእ እሳ ተተጀሚራ ደሞ በቃ አትሊስት በሰለሰ ወርሒ አብይ ኮድቅ እዩ በሰለሰ ወርሒ ምክንያቱም አንቶ ከም ዘወልክዎ ዚአር ስትራቴጂክ እዮም ይፈልጥዎ እዮም كميلوما سمين شو عم نصح كم زلهم يفلتوا يوم نايك أبو سرايتو أو يكبت حدقو جوبز مرحلة اللوكو نايك أبو سرايت كبيم كات ساسر حوسها أدي سوا كاتوجا أدي سوا سرايت يلن كواز كل سرايت لا بتقرأ يوم تزلوا سلا حليف كاتفه تقرصو شعبي يفلت له يوم تدي في فلتوا يوم هامي كم زكرت هامي كم زوكا سلا زيد أمدو فرح وزلوا أبي زي عيا نا إرترا أقوم بتعني تصري زبالة قلت أي بزي يو أبريشيت زقبرو بريزيدانت إساياس سحتته اللي يو كل شاب حدا جزيت السحات كلتا سلسة أربعة جزيت تسحيت كاجن تعيا يكون كان سلزي نا إرترا أقوم قلت إنا صبو أيو تقرأ هزيك أسئلة لولا معاتي مسؤوش مقلنا يمسؤ منامن لاب تقرأ منامن ريجكت دبريتشون أيك بالن أنا كونتاكت أي قبل نزي نا أمريكا أمباسادر يلو سلازي بزحنا قريب ممكن سلازي أبي آمينو زدرادر سبتلو أي درادرون شفازي لكم أيو زلو ولا كأس على جن زدرادر تلو بقى تعيا يكونن يدرادر زدلو يقبر دحو لابعتهم يملس مسفانو كوينو كل حوحات وقعو كوينو كأو حوحات تدخل الله بقى لافانو أتوه ملسو سلازي أبي يزأمن سب تعي سبا يكونن أبي يزأمن مرحي يكونن ممكناتو حدا سلسة جزية تريو نايتي مرحي باري حشتاميو ليبايو أجبر باري إيو بمتعي أبيس بمتعي تأمنو أقوم زي بلو أتالالاي سلازي مس أبي زهلي دريلن سلازي إرترا نتيجاتو إياه حوحات نتيجاتو إياه
ፋኖ ለነጽግዎ እዩ በቃ እሺ ፍቶታት ከም ሰማዕ ዘለኹም ማለት እዩ ማሕበራዊ ሚድያ ከም ሰማዕና ግን ኣብ ትግራይ ዝተባበ መግለፂ ምስ ዘሎ ኩነታት ማለት እዩ ኣብ መንግስቲ ፌደራል ከምኡውን ኣብ ትግራይ ምንም ዓይነት ድርድር ከም ዘየለ ብዳውዲ ቴሌቪዥን ገሊፆም ነይሮም ኣብዚ ሰዓት ከዓ ከም ሰምዑ ዘለኹም ዝሓውና እውን ተመሳሳሊ ሓበሬታ እንዳሃበ ዝርከብ ዘሎ እቲ ድርድር ከዓ ምስ ትግራይ ጥራይ ዘይኮነ ዋላ ኤርትራ እውን ከም ዝተሓሰመቶ እዩ ዝሕበር ዘሎ ሎሚ ዕለት እውን ሰዓት 5 ኣከባቢ ድሮን ደብዲባ ኣላ ኣብ ዓዲ ሽምድሕን ዝበሃል ኣከባቢና ኣብ መቐለ ውፅእ ኢልካ ዝርከብ ንኣውኪሓ ሕልፍ ኢልካ ኣከባቢ ወቂዓ ኣላ ዓዲ ሽምድሕን ዳርጋ ክልተ ሰባት ዝኾኑ ኦረዲ ኣቑሲላ ኣላ ክሳብ ሕዚ ብጣዕሚ እዩ ዝገርም ዝኾነ أبي محمد كوينات أوجي كوينات يزكايد زلو بغلا أنفت كوينات يزكايد زلو زي كنا عملوا لزقباء مالتي أبي محمد كوينات يجمرن الكاتا أمن تقراوا يتهاليقا دمس هزوا من زخوان زلو كوينات دليتي نابلكا تقسكس زلها تقراواي باندا نعاخمي يقباء عندي جن باندا خالي شم تزهلو كاباندا زخفة خالي شم تزهلو كدولي اللي أمبر نعاكم باندا طرح يخوانن زقباءكم باندا بانديت انتاي بحال انتاي لخصوعكم انتاي لصوعكم سرو مصوعي انتاي خصوع لكم نهزو خمزي عينت زيشكن حانت معالتنا أبي محمد استوبواري الكاية زي تفلت دنس دونكورو أو هزبخا خون كلو تنكح حسات نهزبخا انت شفتلو سوق تبل هزبخا اي شفتفن يلو انت اللعن تلو انت لا يخيناتنا والكا تقسقس سمى السلهبي يا ناي مرحتنا ون سنفات ندي جيم دحان ساقميلة أسبقاس يا خلا يا كن رأينا ساقميلة እሺ ከም ሰማዕሙ ማለት እዩ ልዕሊ ክልተ ሰብ ብዝሎ መለሰብ ናይ መቐለ ደብዳብ ከም ተገዱ እንዳሓበረ ይዝርከብ ዘሎ ኣብዚ ሰዓት ዝወፅ ዘሎ ሓበሬታት ከዓ ተወሳኺቲ ሰባት ከም ዘለዎ እንዳዝሓበረ እዩ ዝርከብ ዘሎ ትግራይ ዝኾነ ይኹን ወጠጦ በትሩ ዘየወጣው ጠላኽ ትከውን ያይለ ኣምን ክብሉ ጀነራል ክንፈ ዳኘው ተዛሪቦም እዚ ሕዚ ዝኒሆ ምዕራፍ ሰጊርካ ሃገረ ትግራይ ምጥያሽ ድማ ናይ መወዳእታት ሽቶ ክኸውን ከም ዝግባእ ጀነራል ክንፈ ገሊፆም ቀዳማይ ዋኒን ህዝቢ ትግራይ እዚ ሕዚ ዝኒሆ ምዕራፍ ሰጊርካ ምስ ተጋሩ ብሰላም ጥራሕ ምንባር ይግቡእ ካሊእ መማረፂ ሒዙና خطفيو مساتهم حبيركا مشقال يصبو او زل معرف كنبصحينا زبل امنه لن زولو توم جنرال زي دما منفساو امنه انت يكونس مريحነት ትግራይ ምስ ህዝቡ ኮፊሉ መምኻር እንትጅምር ዝፍጸም ኢሎም ካልኣይ معرف ህንጸት ሃገርነት ከመይ ብቅልጡፍ ይረጋገጽ ዝብል ሕቶ መሊስካ ጉዕዞ ምጅማር ምዃኑ ብምሕባር እቲ ሕዝ ዝግበር ዘሎ ጉዕዞውን ናይቲ ሃገረ ትግራይ ዝግበር ምንቅስቃስ ከም ዝኾነ እዮም ዝሕብሩ ሰኸፍን ከይብሉን ከየውድቀና ምሕሳብ የድልምበር እዚ ገባት ስርዓት ኣብ እንግዳ ህዝቢ ትግራይ ክመሓው ብምግባር مسرتا هاجر كم بحق حزب تجراي كم زقصل أنفت نصرة وداون كم زليون جنرال كم فيزارون اتحز الله فتاني كونتات مريحنة حزب كتر راح ويازب الامنات كم زلهم زقل صوتهم جنرال بدحريو زخونه يكون وطط او بترو زي وط او طلع تجراي كتكون يقولون زخونه يكون عرحا وطط بترو زي وط او طلع تجراي كتكون يا لكن نامن حزبون جمير الله ما زخونه يكون قوات او طلع زي خلفانو اي شرحنا لون اي كل عنا ينبر كم يزل لكن كدال عدلي تكالاو زخونه من قدي اي توات اوت وي حبيرنا ننبر وين نوات اوت كايت نبرن كنولينا راح يكونس ناكم عين مدم دنتا كبصحيتو زوانا
ዝኣምን ጀነራል ክንፈ ዳኘው ኣብ 27 ዓመታት ዘመነ ስልጣን ኢህወደግ ሓላፊ ሜይቴክ ኮይኖም ንትግራይ ቆላሒሎም ዘይፈልጡ ትግራዋይ ተባሂሎም ይሕመዩ ድሕሪ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ግና ሃገረ ትግራይ ገሃድ ንኽትከውን ዝለዓለ ባህጊ ከም ዘለዎም ደጋጊሞም ትገልጹ ይስምዑ ባህጊ ጀነራል ክንፈ ዳኘው ምስ ባህጊ ሕወሓት ዝሳነድ እዩ ዝብል ሕቶ ከም ዘሎ ኮይኑ እቲ ሓሳብ ግና ናይ መብዛሕትኡ ትግራዋይ ከም ዝኾነ ዘጠራጥረ ይክህልዋን ጀነራል ክንፈ ዳኘው መርከብ ሸይጡ ተባሂሎም ብመሪሕነት ኣብይ ኣሕመድ ብግዕዚና ተኣሲሮም ዝነበሩ ኮይኖም ድሕሪ ውዕሊ ፕሪቶሪያ መወዳእታ 2015 ዓመተ ምህረት ካብ ቤት ማእሰርቲ ከም ዝተፈትሑ ዝፍለጥ እዩ أشوف صوت قلتي كوز ما صار نفتنا مودات حبرتنا سجل كلنا مالتي بزلو مالتي بزعبة معرفون فرتي أسمرة مالتي حدش حبرت عند السماء يركب زلو كمهم بزعبة سماء يرفع أير كل مالتي حدش حبرت هذا تلاوت يوم يركب زلو أسكي قلتنا نسمع يوم معرفة نفرت أسمرة بسنكز وسخ برا هذا بسبوك كنات كم زركب تجلسوا إهجراو معرفة نفرت أسمرة خب كرو أوان جميرو صبوا دخنا من كسكاس برا تكايد كم زلة تجلسوا لو مزوج حبرتات كم زمان أخذوا دما يتم معرفة نفرت بدح زلهم هجراو برا بمنجاد أبناء يسرح تقط خم زركب دما ተገሊጹ ብመሰረት ዝተረኸበ ሓበሬታ ድማ ብፍላይ ካብ ቱርክን ዱባይን ዝመጻ ነፈርቲ ተደጋጋሚ ስሩዕ በረራት የካይዶ ከም ዘለዋ ድማ ተገሊጹ እዚ ተርእዮ ዝነታው ሃገር ዝርአ ዘሎ ናይ ንግድን ርክባትን ምንቅስቃስ ዘርኢ ምዃን ድማ ተንተንቲ ይገልጹ ብተወሳኺ ድማ ሰማያት ኤርትራ ኣብዚ እዋን እዚ ንዝተፈላለየ ሃገራት ከም ወሳኒ መተሓላለፍ ኮይኑ ድማ የገልግል ኣሎ ብፍላይ ድማ እስራኤልን ኢትዮጵያን ሰማያት ኤርትራ ብሰፊሕ ይጥቀማሉ ከም ዘለዋ ድማ ተገሊጹ እዚ ድማ ኤርትራ ብትዘዋ ዘለዋ ስትራቴጂካዊ ገዳስነት መተሓላለፊ ኣየር ድማ ዘጉልሕ ከም ዝኾነ እዩ ተገሊጹ እህግራዊ ምዕርፋ ነፈርቲ ኣስመራ ብሰንኪ ዝርአ ዘሎ ወሰኽ በረራታት ስትራቴጂካዊ ቦትኡን ኣብዚ እዋን ማእኸል ስሕበት ቀርኒ ኣፍሪካ እናኾነ ይመጽእ ከም ዘሎ እዩ ድማ ዝንገር ዘሎ እዚ ምንቅስቓስ ዝተፈላለዩ ዓለም ለኻዊ ኩባንያታት በረራ ማእኸል ንግድን መሰጋገርን ኮይኑ ከገልግል ዓብዪ ተኽእሎ ከም ዘሎ ድማ ይእመነሉ እዚ ጽዑቕ ንጥፈታት በረራ ኤርትራዊ ዓለማዊ መስመር በረራ ዘለዋ ታራ ዘድልል ምዃን ድማ ተሓቢሩ ኣሎ أشوف توتالتي يعني لم زنوبر حبريتات أزيم قالوا تنير ما بقى تعلب حدش حبريتات سان رخبه سسنة يتصبوا يسمعنا